طيرني. السلام عليكم. ما تبطل العادة. عليكم السلام، أهلين. قوم انقلع لتحت، شوف لي المحابيس بالزنزانة. خلينا قاعدين هون، الجو صار. قوم انقلع ولك، لا ما ضربك. عود دمس. قعدنا اليوم جودة. علي في. قال لي لشوف امتى بدها تطلع النتائج؟ بنخبركم. حقي، حقي كمواطن مرشح اعرف امتى. 3 4 ايام. وليش 3 4 ايام؟ شوف ابو جودة، هذا الشغل والمماطلة ومن قفايتكم هيك ما بيمشي حال، بكره بس انجح، هالحكي ما بيمشي حاله معي. ابو جودة، ما فينك تعرف لي من هون لهون؟ معلوم، قادر اعرف لك النتائج قبل ما تطلع، بس هالشي بكلف. قديش بكلف؟ يعني بسلامة فهمك، هاي فوتي على البرلمان مو لعبة. والله ما لنا مستعجلين، مثل ما بيقولوا لبيت اهله على مهله، بس يجي الصبي بنصلي على النبي. براحتك، ايش كان بدك؟ جاهزين نزور لك الانتخابات ونزود لك اصواتك، بس كل شي بحسابه. أعوذ بالله، لعن الله الراسي والمرتسي والرائس بينهما. أنا مرشح نزيه. ولك يا أستاذ رائش، ما في شي ببلاش، كله بكلف. راح تصير نائب بالمجلس النيابي شبنا؟ أبدا، أنا إيش كان بدي فوز، بدي فوز بمحبة الفقراء، بمساعدة المحتاجين، بالعطف على اليتامى والمساكين، وتحقيق أحلامهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي يطعمك لكل عدو. ليك ليك مين اجا ليك؟ ما تبلى بهالطلة. السلام عليكم. اهلين بالمرشح. وهي اجا مرشح البرلمان. معلش ما يحكوا شو ما بدكم، انتم الشعب، الشعب بحق له يحكي شو ما بده. فعلا شعب ما بينعطى وجه. لك شو عم تحكي لك دبس؟ شو عمي ابو النور؟ اذا شعب ما بينعطى وجه، ليش مرشح حالك مش عم تحكي بلسانه؟ لا ما قصدي عن هيك شعب، قصدي عن شعب غير شكل هدول. عن غير شعب. ايه غير شعب. ايوه. وطلعوا اسماء ناجحين لما لسه. قربت قربت ان شاء الله على قولة عمي ابو محمود الله يرحمه، شغلة يومين ثلاثة. بتعرف لك دمس، والله رح طيبي اعلي من نافوخي. شلون خطر لك ترشح حالك للبرلمان؟ يعني شفت هذا اللي اسمه زودي مرشح حاله وكل شي عم ينتخبوا لزودي، انا عم بجيب له اياهم، فقلت حد اللي عم بجيب له اياهم خليهم ينتخبوني لإلي، ليش ينتخبوا لإله؟ بعدين هذا يلي مثل جهدي بده يحكي عنا وعن مشاكلنا نحن الفقراء، مو ظابطة، انا بحكي شيء عنه وعن امثاله من الزناغيل، ما بحكي عن مشاكلهم، فليش يجي يحكي عن مشاكلي؟ بعدين لا تحكي عن الفقير، بدك تكون فقير، لا تحكي عن الجوعان، بدك تكون جوعان، لا تحكي عن البردان، بدك تكون بردان، لا تحكي عن المعتر، بدك تكون معتر، لا تحكي عن الحرامي والواطي، بدك تكون واطي. كنت تعرفه؟ ايه بعرفه، لك ما بعرفه. خلص انت من الناجحين بإذن الله ان شاء الله. ومنين جبت مصاري لك لبس؟ الله بيدبرها، الله بيدبرها، ما بيقطع دخيل اسمه الكريم. وصاحبك هذا ابو بدر منين جاب المصاري؟ ها؟ عم بيقولوا ورثه. عم بيقولوا هيك، عم بيقولوا، وانا سالته لابو بدر، كمان ابو بدر هيك عم بيقولوا، وقال اجته شو اسمه ورثه. الله يرزقه، زلمه معتر ومسكين بيستاهل. بس اوعى تبلفوا لك نمس. اعوذ بالله، شو عم تحكي شو بالفا؟ انت لسه ما بتعرفني. شي بنتعرف. نمس.